السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم فجر الأحد، صبح الأحد، تاريخ 6/11/2012. طبعا اليوم راح يقام هنا بما يسمى بمسيرة الكرامة 2. زين، في هذا المكان انظروا، شوفوا شو النظافة الحالية الحين الموجودة بالمكان. شوف شو المكان، شو الروعة، شوف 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 جمال، شوف جمال الديرة شلون. شوف ابيكم اليوم بالليل وباكر الصبح شوفوا شلون راح ينقلب المكان. باكر الصبح شوفوا شلون راح ينقلب المكان. راح تلاقون كل هالمكان هذا قراطيس وماي وصاخة وسجاير ويمكن حتى كروت تعبئة موبايلي و STC والسوالف هذه بهالمكان الحلو. عسى الله يحفظك. باكر ان شاء الله راح اجي هني، راح اصور هالمكان هذا، وراح تلاقون هني طبعا متعب وربعه، وهناك تلاقون حمزة راح نفقد حمزة وراج وكمار اللي يتجمعون هني. بس يلا لك الحمد والشكر. وهذه طبعا قدامنا ساحة الإرادة اللي يهاجمونا فيها، اللي صاير السلاح سلاح مختبئ في أيديهم يستعملونه للعنف. وهذا مجلس أمه، ما أدري إذا بي عندكم، ولكن أنا حاب أقول شغلة حق المجاميع اللي راحت هني اليوم. زين ليش انتوا تكونون أداة بدين هذول؟ ليش تكونون أداة عنف، أداة غلط يستخدمونها؟ بس ترى كل هذا ما راح يأثر، احنا ندري شنو يسعون وما راح يوصلون له، ولا انتوا راح توصلون. والمكان الزين هذا باكر الصبح نفس الوقت هذا راح تلاقونه مليء بالأوساخ والقاذورات، حتى الطيور الحين كلها راح تهاجر. الله يحفظك. هاي طبعا شغلة الإرادة. يلا فما الله.